خوتي تبعوني مليح، وهذا امر مهم. معليش ما ديرليش j'aime، معليش ما ديرليش j'aime، partager بزاف. الناس اللي غادي تروح ضحية تحايل، ضحية خداع لهذا الامر كيبغوا يشرو l'auto. تبعوني مليح، كي تبغي تشري l'auto، كي تبغي تشري l'auto، vérifie ال mano نتاع الزيت تاعك الى la fiche راهي راكبه فيه. علاه؟ بعض اشباه البشر اللي ما عندهمش اخلاق، ما عندهمش ضمير، شو ولاو يديروا؟ ولاو ينحوا ال fiche من ال mano. قولي باش عندها المشكل تاع ال fiche تسني له l'auto ولا البومبا تاع الزيت تسني، شي يدير؟ يروح ينحي ال fiche من ال mano ويركب la fiche في l'alternateur. كي تركب la fiche في l'alternateur مع نتاع ال batterie، automatiquement كي غادي décontacte غادي تشعل تاع la batterie، غادي تشعل معاها تاع الزيت. كي تنوض تاع la batterie تطفى، غادي تطفى تاع الزيت. هنا شي غادي يصير؟ غادي تقول بلي c'est bon، تاع الزيت راهي تطفى، وهي لا، ماهيش مبلاسيه في ال mano. خوتي احذروا، partager هذا الفيديو، بزاف اللي راحوا ضحية لهذا التحايل وهذا الكذب. صحيح خوتي، وهذا الكذب انا نسميهم اشباه البشر، ما نسميهمش بشر. صاي راهم يبلاصو ال fiche في l'alternateur، تولي تمشي مع l'aiguille تاع ال batterie au lieu ما تمشي مع l'aiguille تاع ال mano اللي ت indiquer لو كان تكون بومبا ما تجريسيش ولا vilebrequin يسني ولا ça dépend ال moteur يكون فيه مشكل. انت كي ت vérifier، vérifie la fiche الى راهي راكبه وتبعها وتبعها، خاطر هما toujours يلقوا حيله، toujours يلقوا حيله. يبلاصي لك ال fiche هنا، انت تتبع الخيط تلقاه مقطوع، هو الخيط جايبه في الانترنت مفوته، وانت تلقى خيط تقول c'est bon راه placer ال fiche، تبع الخيط وراه رايح، est-ce que رايح الطابلو ولا لا؟ صاي خوتي، بزاف ناس تبدع في الخدمه، تبدع ب modification تاع حاجة مليحة positive، هما لا، toujours في دعوه الشر، toujours في دعوه الشر. C'est bon خوتي، ربي يحفظكم، السلام عليكم.